المنتخب السعودي يزين ترتيب هذه المجموعة في الجولة الأولى. لكن كما رأيت معنا وكلنا رأينا بعض المجموعات تغيرت الشكل نعم. والوضع. المجموعة الأولى الإكوادور وضع نفسه مساوي لهولندا، وهولندا خسرت نقطتين وأصبحت أيضا في وضع يعني ليس الأمثل. المنتخب السعودي هذه المباراة هي الأهم. نعم. كيف ترى؟ هذا المونديال انا اشوفه مونديال المفاجآت. يعني احنا لو شفنا مباراة اليوم ايران توقعنا انه جميعا انه انهار بعد السداسية، الا ان اليوم اعاد الامال وحقق 3 نقاط من امام ويلز. كذلك المنتخب الانجليزي الذي فاز في السداسية اليوم يعني وقف عاجزا عن تحقيق الفوز امام الامريكي. مباراة غدا امام بولندا اصعب، او عفوا مباراة اليوم امام بولندا سوف تكون اصعب مباراة واخطر منعطف للمنتخب السعودي، يعني خصوصا اتت بعد الفوز على منتخب قوي كالارجنتين ومرشح. فأتمنى يعني أن يكون هناك تركيز ذهني داخل الميدان، وأن لا يكون هناك يعني قتل الطموح بعد الفوز على المنتخب الأرجنتيني. يعني لابد أن يكون هناك واقعية في التعامل مع المباراة، لا نريد غرور مبالغ فيه ولا خوف يعني ولا خوف وارتباك. أتمنى يعني التعامل مع المباراة يعني وفق المعطيات، وأن يكون تركيز اللاعبين داخل الملعب فقط، يعني دون يعني نسيان المباراة السابقة. يجب أن تعطى المباراة هذه حقها فقط.